हज़रत शाह हरदोई रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते थे कि पढ़ने वाले और सुनने वाले के लिए अदब यह है कि पढ़ने वाला ऐसे पढ़े जैसे कि अल्लाह ताला ने खुद हुक्म फरमाया कि सुनाओ कैसे पढ़ते हो, और सुनने वाला इस अज़मत और अदब और एहतराम के साथ सुने कि मोहसिन आज़म का कलाम पाक पढ़ा जा रहा है, इसलिए निहायत अज़मत और अदब के साथ सुने। अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। पढ़ें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल मुत्तक़ीन फी ज़िलालिन वफ़वाकिह मिम्मा यश्तहून। कुलू वश्रबू हनीअन बिमा कुन्तुम तअमलून। इन्ना कज़ालिक नजज़िल मुहसिनीन। वैल यौमइज़ लिल्मुकज़्ज़िबीन। कुलू वतमत्तऊ क़लीलन इन्नकुम मुजरिमून। वैल यौमइज़ लिल्मुकज़्ज़िबीन। वइज़ा क़ील लहुम इरकऊँ ला यरकऊन। वैल यौमइज़ लिल्मुकज़्ज़िबीन। फबिअय्यि हदीसिन बअदहु युमिनून। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين
الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। हज़रत शाह ज़ोई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि तकमील हिफ्ज़ कुरान मजीद के मौके पर वैसे तिलावत के बाद दुआ की कबूलियत होती है, इसलिए ये मौका ख़त्म कुरान का, तकमील हिफ्ज़ कुरान मजीद का, इस्तिजाब दुआ का है। दुआ कर रहे हैं। या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या ज़ल जलाली वल इकराम या ज़ल जलाली वल इकराम या ज़ल जलाली वल इकराम या अरहमर राहिमीन या अकरमल अकरमीन व या राहिमल मसाकीन व या ज़ल कुव्वतिल मतीन या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका नस्तगीथ ज़लमना أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. جزا الله عنا سيدنا مولانا محمد بما هو أهله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما أمرتنا أن نصلي عليه. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. يا ربنا يا سيدنا يا مولانا يا غاية رغبتنا يا خالق أنفسنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات وللمسلمين والمسلمات. اللهم اهد الناس جميعا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم احي الدين كله في جميع العالم كله. اللهم ارزقنا حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حبه عندك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم
الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والعصمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا عيوبا إلا سترته ولا ضالا إلا هديته ولا مريضا إلا شفيته ولا مسافرا إلا بلغته ولا طفلا إلا ربيته ولا شابا إلا أصلحته ولا ساحرا إلا قتلته ولا مسحورا إلا رحمته ولا محروما من ذريته إلا وعدته ولا دينا إلا أديته ولا حاجة هي لك إذا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. إليك رب فحببنا وفي أنفسنا لك رب فذللنا وفي أعين الناس فعزمنا ومن سيء الأخلاق فجنبنا وعلى صالح الأخلاق فقربنا وعلى الصراط المستقيم فثبتنا وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم امكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم اشرح صدورنا للإسلام. اللهم حبب إلينا الإيمان. اللهم زينه في قلوبنا. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الشاكرين والصابرين والقانتين. اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم اجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم انصر الاسلام والمسلمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم اخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا معهم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك وغضبك والنار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا ومصيباتها وعذاب الآخرة. اللهم احفظنا واحفظ مساجدنا ومدارس المسلمين. اللهم احفظنا واحفظ مساجدنا ومدارس المسلمين. اللهم احفظنا واحفظ مساجدنا ومدارس المسلمين. اللهم باقية كباقية الوليد. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وعبدك وحبيبك سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وعبدك وحبيبك سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين. توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين.
وشفيعنا وسندنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأتباعه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله